هي انت اللي عم تطلعي هذا الصوت؟ والله فكرت عنا في ضفدع بالمطبخ. حاج بقى عتقية للسمكة فلشتيها، جبتي لها الجلطة. لك انت اللي جبتي لي الجلطة، كم مرة قلت لك لا تقولي لها سمكة، المخلوقة عندها اسم توتي توتي. ايه ما تاخذينا انسة توتي، ولا ليكون مدام. صباح الخير يا صبايا. شو فايقين بكير؟ صباح النور. صباح النور. وليش هيك عم تردوا علي بلا نفس؟ شو لسه حاطة السمكة بالكاسة؟ جيبي لها شي حوض، حرام حتختنق. حبيبتي لمعلوماتك توتة مبسوطة كتير بالكاسة أكثر من إن نحن مبسوطين بهالبيت. طنشي، شو رأيكم بما إنه كلاتنا فايقين بكير ونفطر مع بعض؟ إيه والله فكرة. افطروا انتو، أنا كتير تأخرت على التصوير، يا دوبني جهز حالي. طيبين البيتي فورا. لك استني، ليه اخذتي القهوة بدي اياها؟ هلا بعمل لك وحدة جديدة. بس عن جد انت مو مجنونة ها؟ ولا فيوز كله طاقة. حدا بفوت حدا على بيته ما بيعرفه؟ مخلوقة لا بتعرفي اصلا من فصلها ولا حاكي معها حتى التليفون بتجيبيه على بيتك؟ وطي صوتك هلا بتسمعك. القصة وما فيها، انه وحدة قريبتي بتعرف اهلها بالضيعة وقالت لي مشانها، قالت لي انه هاي البنت حابة تنزل تشتغل بالشام وما عندها مكان تقعد فيه، فبتعرفيني هالزورة قديش قلبي طيب، تعاطفت معها وقلت لحالي بسكنها مع البنات. طيب هلا خلي البنات هن يتعرفوا عليها. عارف شو؟ لبوي لبوي. البنت طيوبة كثير وعلى نياتها. بعدين ما هون بيحبوها، وإذا ما حبوها بيتعودوا عليها. هاتي هاتي عني، روحي انت شوفيها اذا بدها شيء، انا بكفي جلي، روحي. من لك الهمه ما في بالعاده. يا لطيف ما اوسخكم، شو هاد؟ شو هاد قال بنات؟ لك شبكي ليه سطلتي؟ هالزورة اكلي هم البنات، يعني قبل ما يشوفوها للمخلوقه مو قبلانين يحكوا معي، ملتئمين فيني. قلتي لي ملتئمين؟ هي لو وقفت على ملتئمين عادي يعني. شوفي نور، انا ما كنت بدي احكي لك، بتعرفيني انا ما بحب اللت والعجين، بس هن اذا بدك مو طايقينك. برافو والله، وعم يشكولك كمان؟ لا بصراحة هن ما شكولي، بس أنا سمعتهم حاطين مقلايتك وعم يشلوا فيكي. يعني عم يقولوا، هن عم يقولوا ها إنه ما شاء الله ما شاء الله إنه أبوكي قاعد بالخليج يعني ومو ناقصك شيء، ليش هيك عينك فجعانة؟ يعني ليش أنت طماعة؟ ضروري تجيبي لهم وحدة هيك على خوانيقهم؟ يعني على قولتهم إنه عم يبعث لك بالشهر هالقد رزمة مصاري، مو ناقصك يعني، على قولتهم، أنا ما دخلني. لك لا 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 لا، شو لقيتي يا شو سويتي يا زهر؟ زحطت. عن جد مجنونة هي البنت، لك خلص خلص صدقناكي، أبوكي معتر وفقير وأنت ما في منك. توتة. مين توتة؟ راحت توتة. إيه توتة توتة خلصت لحدوتة.